الحمد لله على بذاته وقدره وقهره، وهو الولي الحميد، أقرب إلى عبده من حبل الوريد. أحمده سبحانه وهو بكل شيء عليم، وعلى كل شيء شهيد، وأشكره على جزيل آلائه، والشكر بالشكر يزيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها بلوغ الحسنى والمزيد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، أقام أعلام الملة وأعلى راية التوحيد، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الرأي السديد والنهج الرشيد، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوعيد. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله، واحذروا الاغترار بالأماني والآمال، فكل حي على وشك الرحيل والانتقال. أين من جمع الأموال ونماها وتطاول على الآخرين وباها؟ القبر حواه، والتراب وراه، والدود أبلاه، ولم يبق إلا ما قدمت يداه. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه، ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون؟ معاشر الأحبة، ها أنتم تستقبلون عاما جديدا جعله الله عاما مباركا، وأصلح فيه الأحوال، وبارك في الأعمار، وبارك في الأعمال والأعمال والأرزاق والذريات. اللهم اغفر لنا ما سلف من الذنوب، اللهم اغفر لنا ما سلف من الذنوب، واستر بمنك جميع العيوب، ومن علينا بالتوبة والإنابة، وافتح لنا أبواب الرحمة والإجابة. السعيد عباد الله من استودع عمره صالح عمله، والشقي من شهد عليه سوء مقاله وزلله. فاحفظ حفظك الله أيام حياتك قبل حلول وفاتك، فقد علمت أن الموت يسلب لذيذ المنى، وحينئذ لا ينفع ما يدخر ولا ما يقتنى، ولا يصحب العبد إلا ما عمل وما جنى. معاشر المسلمين، مفاوز الدنيا تقطع بالأقدام، ومفاوز الآخرة تقطع بالقلوب، وسفر الآخرة يقطع بسير القلوب، وسفر الدنيا يقطع بسير الأبدان. وأحب القلوب إلى الله قلب تمكنت منه ذلة بربه، وملكه الانكسار لمولاه، فهو ناكس الرأس لا يرفع رأسه خجلا من ربه وحياء، متيقظ القلب دائم مناجاه، يستجير بربه ويستغيث به استغاثة المفتقر الذليل. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. أيها الإخوة في الله، الافتقار إلى الله مقام من مقامات العبودية عظيم، وأعظم الافتقار وأصدقه حين يتأمل العبد ضعفه وفقره ومسكنته وحاجته وعجزه وتقصيره، ثم يرفع ذلك كله إلى الملك الغني العزيز الوهاب. وعلى قدر افتقاره لربه يكون توفيقه ورزقه وغناه وسعادته. عباد الله، وحقيقة الافتقار هو علم العبد ويقينه الجازم
أنه لا غنى له عن ربه، أنه لا غنى له عن ربه طرفة عين، بل حقيقته أن يكون مستغنيا بربه عما سواه. الافتقار إلى الله هو الإيمان الجازم واليقين الصادق بأن الله سبحانه هو الكافي والمؤيد والنصير، فلا حيلة للعبد ولا قوة ولا استطاعة إلا بإذن الله ومشيئته وقدرته وتيسيره وإعانته. والمفتقر إلى الله هو الذي لا يزال يشاهد فقره في كل شأن من شؤون دينه ودنياه، ويتضرع إلى ربه ويسأله ألا يكله إلى نفسه طرفة عين، وأن يعينه على جميع أموره. معاشر الإخوة، باب الافتقار إلى الله هو أقصر طريق موصل إلى الله. يقول سهل التستري: ليس بين العبد وبين ربه طريق أقرب إليه من الافتقار، والعبد كلما كان لربه أذل كان إليه أقرب، وكلما كان لمولاه أفقر كان به أعز وله أحب. فالله سبحانه أكرم ما تكون إليه أحوج ما تكون إليه، وأقرب ما تكون إليه أفقر ما تكون إليه. وكلما كان العبد أعلم بالله كان أعظم افتقارا وأصدق تذللا. قال الفضيل بن عياض رحمه الله: أعلم الناس بالله أخوفهم منه. وقال: رهبة العبد من الله على قدر علمه به. وأصدق من ذلك وأبلغ قول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. ويقول بعض السلف: ما استعان عبد على دينه بمثل خشية الله. تأمل حفظك الله هذا التقابل العجيب في هذه الحكمة الجامعة. إذا صح الافتقار إلى الله صح الاستغناء به، وإذا صح الاستغناء به صح الافتقار إليه. أيها المسلمون، ويبلغ العبد مقام الافتقار إلى الله، ويبلغ العبد مقام الافتقار إلى الله بالدعاء والاستعانة والتوكل والمراقبة والتذلل والرغبة والإنابة والخوف والحب، ومداومة الذكر والاستغفار وخشية الله في السر والعلن وتعظيم أوامر الله. فكمال العبودية في كمال الذل والافتقار. بالافتقار إلى الله يحصل الغنى ويتولى المدد وتتنزل الرحمة. فمن أراد الغنى فليلزم باب الغني وليقرع بيد الافتقار ومسكنه، وليبشر بالعطاء الجزيل والمنح العظام من الكريم الجليل. يقول الإمام الشافعي رحمه الله: من شهد الضعف من نفسه نال الاستقامة إلى الله. بالافتقار تحصل السعادة التامة والفوز الكبير. وكلما كان العبد لربه أذل ولمولاه أفقر كان إليه أعز منه وأعز ومنه أقرب. وبعد، حفظكم الله، حينما يصح الافتقار إلى الله تصفو العبادة، فيقطع همه بربه جميع الهموم. ومن تعلق قلبه بربه وجد لذة الطاعة. ومن أراد السعادة فليلزم عتبة العبودية خضوعا وتذللا واستكانة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه وبسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله. الحمد لله رب المشرق والمغرب، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. أحمده سبحانه وأشكره، نعمه علينا تتوالى بكرة واصيلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة هي الذخر ليوم كان حسابه ثقيلا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، عبد ربه حتى تفطرت قدماه وتبتل إلى ربه تبتيلا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه، صدقوا ما عاهدوا الله عليه وما بدلوا تبديلا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا جزيلا. أما بعد، معاشر المسلمين، أسر القلب أعظم من أسر البدن. أسر القلب أعظم من أسر البدن، واستعباد القلب أعظم من استعباد البدن، وأعظم الناس ضلالا وأكبرهم خسرانا من تعلق قلبه بغير الله. والركون إلى الهوى نوع من أنواع العبادة. أرأيت من اتخذ إلهه هواه، تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم. ومن تعلق قلبه بالمخلوق خضع له، وصار فيه من العبودية بقدر هذا الخضوع. وأعظم الإضاعات إضاعة القلب وإضاعة الوقت، فإضاعة القلب بإيثار الدنيا على الآخرة، وإضاعة الوقت بطول الأمل، والفساد باتباع الهوى وطول الأمل، والصلاح باتباع الهدى والاستعداد للقاء. وعدم الافتقار إلى الله يقود إلى الاستكبار. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. واعلموا أن العوائق ثلاث: الشرك والبدعة والمعصية. فالشرك يزول بالتوحيد، والبدعة تزول بالسنة، والمعصية تزول بالتوبة النصوح. ألا فاتقوا الله، ألا فاتقوا الله رحمكم الله، واستقبلوا عامكم بالتوبة والعمل الصالح، فالأيام مقادير الآجال ومواقف الأعمال، والحياة تنقضي سريعا، والأيام تمضي جميعا، وعمل المؤمن لا ينقضي حتى يأتيه أجله. والله لم يجعل لعمل المؤمن أجلا دون الموت. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وما من ساعة من ساعات العمر إلا ولله فيها وظيفة من الوظائف، والعبد يتقرب إلى ربه بين راجل وخائف. وإن من أفضل ما تتقربون به هذه الأيام ما حثكم فيه نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم من صيام يوم عاشوراء. فاجتهدوا رحمكم الله في صيامه. فعن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها. أخرجه مسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما مرفوعا: خالفوا اليهود، صوموا يوما قبله أو يوما بعده. وفي رواية: صوموا يوما قبله ويوما بعده. أخرجه ابن خزيمة. وقال عليه الصلاة والسلام: لئن بقيت إلى قابل لأصومن 9 مع 10. أخرجه مسلم من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. تقبل الله منا ومنكم، تقبل الله منا ومنكم، وجعل حاضرنا خيرا من ماضينا، ومستقبلنا خيرا من حاضرنا. هذا وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله. وقد أمركم بذلك ربكم، فقال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته. اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين،
وأذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين وانصر عبادك المؤمنين واخذل الطغاة والملاحدة وسائر أعداء الملة والدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أيد بالحق والتوفيق والتسديد إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفقه لما تحب وترضى وخذ بناصيته بالبر والتقوى وارزقه البطانة الصالحة وأعز به دينك وأعل به كلمتك واجعله نصرة للإسلام والمسلمين واجمع به كلمة المسلمين على الحق الهدى يا رب العالمين. اللهم وفقه وولي عهده وإخوانه وأعوانه للحق والهدى وكل ما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم احفظ وانصر جنودنا ورجال امننا المرابطين على حدودنا وثغورنا. اللهم ايدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك. اللهم سدد سهامهم وآراءهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وبسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم واجعلهم رحمة لعبادك المؤمنين واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم وارحم ضعفهم واجبر كسرهم واجعل الدائرة السوي على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ المسجد الأقصى شامخا عزيزا إلى يوم الدين بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظنا من شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.